هل التوحد ده وراثي ينتقل في العيلة؟ يعني ممكن تبقى في عيلة مشهورة إن عندها أولاد توحد كتير، هل ممكن إنه يتنقل مثلا من أب يتنقل للولاد؟ هل الولد عنده توحد ممكن ابن عمه كمان يبقى عنده توحد؟ إيه علاقة التوحد بالوراثة؟ هنعرف كل الكلام ده النهاردة بالتفصيل، خليكم معانا. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من كلامي أونلاين. معاكم دكتور أحمد عبد الخالق. الوراثة والتوحد سؤال مهم جدا جدا، أمهات كتير جدا بتبتدي تفكر فيه. هل التوحد بينتقل في العيلة؟ يعني مثلا لو أنت مثلا تقدم لك واحد عشان يتجوزك وبعدين اكتشفتي إن عندهم حد في العيلة عنده توحد، هل أنت تبتدي تخافي إن ممكن ابنك لو أنت حامل بعد كده هل هو عنده توحد، هيجيله توحد أو لأ؟ سؤال مهم جدا. التوحد بينتقل في العائلة وراثي أو لأ؟ ده سؤال الإجابة عليه شوية صعبة. إزاي صعبة؟ لأن في نوع من التوحد فعلا بينتقل عن طريق الوراثة، وفي نوع تاني من التوحد لا ينتقل عن طريق الوراثة. إيه هما النوعين دول؟ بشكل عام لما بنيجي نقسم التوحد في الغالب يعني بشكل كده رفلي أو بشكل مبسط جدا، التوحد عادة بيبقى نوعين. يا إما النوع اللي هو الخفيف جدا اللي هو كان زمان قبل 2013 بيقولوا عليه أسبرجر سيندروم، متلازمة أسبرجر، أو أحيانا بيقولوا عليه توحد عالي الأداء. وفي التوحد اللي هو التقليدي تماما اللي هو العادي. الفرق ما بينهم ان التوحد عالي الاداء او الاسبرجر سندروم بتبقى الولد بتبقى صفات التوحد فيه بتكون خفيفه وعنده نوع من انواع التواصل، صحيح ما بيبقاش زي الاطفال الطبيعيين ولكن التواصل نوعا ما بيبقى موجود. التوحد العادي التقليدي لا، بتبقى اغلب صفات التوحد بتبقى موجوده فيه والتواصل عنده بيبقى ضعيف. النوعين دول كل واحد فيهم في موضوع الوراثه بيمشي بسكه مختلفه تماما. يعني لو قلنا التوحد التقليدي اللي هو الولد اللي عنده اغلب صفات التوحد، لا ده ما بيمشيش في الوراثه نهائي خالص، يعني حتى لو من اقرب الاقرباء ما بيمشيش تماما. واحنا عارفين طبعا ان نسبه التوحد في الاولاد هي لكل 51 طفل بيبقى فيه واحد عنده توحد، يعني تقريبا كده حوالي 5%. ده بالنسبه للتوحد التقليدي. اما بقى التوحد اللي هو عالي الاداء ده قصه تانية خالص خالص خالص. التوحد عالي الاداء اللي هو الاسبرجر سيندروم ممكن بتوصل ان عدد الصفات وقوه الصفات وعدد الصفات قليل لدرجه ان الاهل ما بياخدوش بالهم منه خالص، وبيعدي ومحدش بيعرف ان هو عنده مشكله. صحيح بيبقى عنده شويه مشاكل في السلوك، وناس بتقول عليه ان هو بس مشكلته ان هو قليل ادب شويه، عندي شويه، غلس شويه، لكن اموره بتمشي. وبشكل خاص موضوع البنات، لان البنات نوعا ما قدرتهم على التاقلم والاندماج الاجتماعي بتبقى اعلى من الولاد. فالبنات اللي بيبقى عندهم توحد عالي الاداء او الاسبرجر سيندروم دوت بيبقى الوضع عندهم يكاد يكون مش باين قوي، يعني قليل جدا الصفات اللي بتبقى باينه عليهم. النوع ده بقى ده بيمشي في العيله وبقوه. يعني انا دايما احب اقول ان هو جيل بيسلم جيل. انا حتى لما اجي مثلا بتجيلي حاله بشوفها او حتى اونلاين بشوفها وبسمع الصفات والاقي نسبه التوحد بسيطه، والاقيه بيتكلم خاصه موضوع الارقام والحروف، بيتواصل، بيضحك لامه، بيلعب شويه معاهم، عنده شويه تواصل، لكن معاه صفات توحد بقى بيمشي على اطراف اصابعه، بيرتب الحاجات صف، ما بيردش على اسمه، نظره عينه ضعيفه. كويس، بيبقى الصفات موجوده ولكن ضعيفه. حتى امه كانت تقول لي دايما لما اجي بسالها على صفه تقول لي لا 50% موجوده و50% مش موجوده. ده بيمشي في العيله وبقوه شديده. يعني دايما بسال الام اقول لها طب في حد في العيله عندكم مهندس ومشهور عنه ذكاء الشديد؟ في حد ممكن نفس الشخص دوت يكون صريح جدا ما بيكذبش، كل الصراحه بتاعته احيانا بتبقى حاده، انه منظم مرتب، الميعاد الساعه 3 يبقى ميعاد الساعه 3، طيب جدا، لكن لما بيتعصب بيبقى العصبيه بتاعته شديده، بيبقى يحب كل حاجه يبقى متخطط لها 1 2 3 4، بيبقى عامل زي الكمبيوتر يا ابيض يا اسود. فتيجي تقول لي ده ممكن انت تقول لي والده، ممكن الوالد يقول لي لا دي والدته، ممكن يقول لي لا ده خاله، لا ده عمه، لا ده جده. النوع ده جيل بيسلم جيل. والنوع ده انا يعني الناس لما الام بتعرف ان عندها توحد عالي الاداء بتبقى زعلانه ومتضايقه، لكن انا عن نفسي ما ببقاش زعلان ومتضايق لان عارف ان الولاد دول بتبقى امورهم طيبه، وحتى المشاكل بتاعه التوحد البسيطه اللي موجوده دي بتعدي بسرعه وبتمشي. لو اتعاملنا معها صح بالذات في السن الصغير بتمشي وما بتسيبش مشاكل تقريبا. والولاد دول بيتجوزوا، بيخشوا مدرسه وبيبقوا متفوقين، وغالبا بيطلعوا مهندسين وبيشتغلوا وبيتجوزوا وبيخلفوا،
وحد من عيالهم بيطلع برضه بنفس الطريقة. فده بالنسبة للموضوع بتاع الاسبرجر سيندروم. طب تيجي تسألني تقول لي طب هو ليه زمان مثلا خاله انت فعلا عنده الصفات دي بس احنا ما كناش نعرف ان هو عنده حاجة؟ لان التربية القديمة بتاعت زمان كانت بيبقى فيها تحفظ. يعني ايه؟ يعني كان الاهالي ما بيسمحوش لاولادهم ان هم يغلطوا، فمجرد ما الولد يبتدي يعمل حاجة غلط او يعمل حاجة مش مظبوطة هتلاقي الوالد او الوالدة نوعا ما ابتدى يشد عليه وابتدى يضغط عليه عشان ما يعملش الحركات دي، فبيبتدي يتخلص منها بسرعة، فاموره بتبقى كويسة. وعادة حتى كمان دايما بقول الام لما بتبقى الحالة بسيطة هو بيتحسن لوحده، هو بس بتبقى كل مشكلته ان هو محتاج حد يوجهه الطريق منين. مجرد ما بتوجهه وتعرفه الصح والغلط هو بيكمل، الامور بتمشي كويسه. لكن ده غير خالص التوحد التقليدي اللي بيحتاج شغل وبيحتاج مجهود وبيحتاج خطط وبيحتاج تعب من الاهل عشان نعملها. وزي ما قلت لكم الفرق بين الولاد والبنات، البنات قدرتهم على الاندماج بتبقى عاليه، فعاده ما بتبانش عليهم اللي هم التوحد عالي الاداء والاسبرجر، ما بتبانش عليهم الصفات قوي، وتلاقي بسرعه تداركوا الموضوع والامور مشيت كويسه جدا. يعني مثلا امهات كتير، مثلا لسه امبارح كان معايا ولد عنده الصفات اللي قلت لكم عليها دي، فجت سيره ان اخته عندها 11 سنه، بسال عليها وعلى تصرفاتها لقيت عندها نفس، بتقول لي ده هي وكانت صغيره كانت زيه بالظبط. تعالى شوفها دلوقتي البنت زي الفل وما تشوفش عليها اي مشكله. صحيح عنيده جدا، صحيح ما بتسمعش كلام، صحيح اللي في راسها بتعمله ما بتعمله، لما بتركز في حاجه بتفضل ماسكه فيها جامد، عندها شويه مشاكل صغيره مع اصحابها لانها بتحب تفرض رايها عليهم، لكن امورها ماشيه وما عندهاش مشاكل ملحوظه للناس. يا رب ان شاء الله تكون المعلومات دي فادتكم، واتمنى باذن الله ان ولادكم يكونوا في احسن صحه واحسن حال. ولو حد فيكم عنده خلفيه او خبره او شاف الولاد اللي هم التوحد عالي الاداء اللي بيتحسنوا، يا ريت يكتب تحت في التعليقات، وما ننساش نعمل اشتراك وسبسكرايب في القناه بتاعتنا. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.